تخيل إنك واقف وسط صحراء وفجأة بتسأل نفسك سؤال بسيط جدا: أنا هنا ليه؟ السلام عليكم جميعا في الحلقة الرابعة من سلسلة وقفات مع الذات في رحاب القرآن. النهاردة هنعيش مع بعض رحلة مختلفة شوية، رحلة البحث عن المعنى، رحلة كل واحد فينا بيعيشها في لحظة معينة من حياته. إحنا كلنا بنعيش، بنشتغل، بناكل وبننام، بنفرح وبنزعل، بس في لحظة معينة بيجي سؤال: إيه المعنى من كل ده؟ بتحس إن حياتك زي عجلة بتلف، بس مش عارف بتلف ليه ولا رايحة فين. والمشكلة إن إحنا بنحاول نلاقي المعنى في أماكن غلط. بنشوف المعنى في الشغل وفي الفلوس، في الشهرة وفي الحب وفي النجاح، وبعدين نكتشف إن كل ده في الهوا. القرآن جاوب لنا على السؤال ده ببساطة، سبحانه يقول: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. لحظة، قبل ما تفكر إن العبادة دي مجرد صلاة وصوم، العبادة هنا أكبر من كده بكتير. معناها إنك تعيش حياتك وإنت فاهم إنك مخلوق لهدف، مخلوق لرسالة، ومخلوق لمعنى حقيقي. وده اللي بيخلي واحد زي سيدنا عمر بن الخطاب كان بيعبد الأصنام وفجأة يلاقي المعنى ويبقى من أعظم الناس في التاريخ. أو واحدة زي السيدة خديجة رضي الله عنها، كانت تاجرة ناجحة، عندها كل حاجة، بس لما اكتشفت المعنى الحقيقي بقت أول من آمن بالإسلام. المعنى مش بره، المعنى جواك. المعنى في علاقتك بربنا، وفي فهمك لدورك في الحياة، وفي إحساسك إنك جزء في شيء أكبر منك. بس إحنا بشر، وطبيعي إننا نتوه، تحس إنك مش عارف إنت رايح فين، وتحس إن الدنيا ملهاش معنى. والإحساس ده مؤلم، لأنه بيخليك تشك في كل حاجة، حتى في وجود ربنا نفسه. بس تعرف إن ده مش عيب، لأن ده جزء من الرحلة. حتى الأنبياء مروا بلحظات شك وتساؤل. سيدنا إبراهيم نفسه سأل ربنا: ربي أرني كيف تحيي الموتى، مش لأنه مش مؤمن، لأ، لأنه عايز يطمئن، عايز يشوف وعايز يتأكد. التوهان ده أحيانا بيكون ضروري علشان نوصل للمعنى الحقيقي. وفجأة، في لحظة معينة، بتكتشف حاجة عجيبة جدا: المعنى مش في إنك تاخد من الدنيا، المعنى في إنك تدي للدنيا. مش في إنك تبقى مشهور، المعنى في إنك تسيب أثر حلو في قلوب الناس. مش في إنك تكسب فلوس كتير، المعنى في إنك تساعد حد محتاج. مش في إنك تحقق كل اللي أنت عايزه، المعنى في إنك تحقق اللي ربنا عايزه منك. لما تبدأ تشوف نفسك جزء من منظومة أكبر، جزء من خطة إلهية، هنا هتحس بالسكينة وهتحس بالرضا وهتحس إن حياتك ليها معنى حقيقي. وتبدأ تفهم إن كل اللي بيحصل لك، سواء فرح أو حزن، نجاح أو فشل، كله بيوصلك للمكان اللي المفروض تكون فيه. لما تعيش بمعنى، الدنيا بتبقى مختلفة خالص، الصعوبات بتبقى تحديات، والمشاكل بتبقى فرص للنمو. بتصحى كل يوم وانت عارف ليه انت هنا، عارف ايه دورك وعارف ايه رسالتك. مش معنى كده ان حياتك هتبقى سهلة، لأ، بس هتبقى ليها قيمة وليها هدف وليها معنى. والجميل في الموضوع إن المعنى ده مش بيخلص. كل ما تكبر، كل ما تتعلم، كل ما تجرب، المعنى بيبقى أعمق والرحلة بتبقى أحلى. رحلة البحث عن المعنى دي مش بتنتهي، دي رحلة مستمرة مع النفس ومع ربنا. والحلو في الموضوع إنك مش لوحدك في الرحلة، ربنا معاك، والقرآن دليلك، والناس اللي بتحبهم رفقائك في الطريق. في النهاية، المعنى مش إنك توصل لمكان معين، المعنى في الرحلة نفسها، في كل خطوة بتخطيها وانت واعي ومؤمن. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك اللهم وأتوب إليك.